وانت ساكت. ده يا نجيب. الفيلم ده لو الواحدة اتفرجت عليه 3 مرات في اليوم زي الوكل والشرب عمرها ما تشبع منه. يا اختي الواحدة بتاكل وتشبع، الفيلم ده ما يتشبعش منه. شوفوا جمالها وحلاوتها، شوفوا شقاوتها، ولا يزلوا. طبعا طبعا. شايفين الرقص اللي على اصوله؟ موهوبة 3 بالله العظيم، موهوبة وربنا اداها بالزيادة. انا قريت مرة في مجلة انها لا كانت لا بتعرف لا تقرا ولا تكتب، بس بعد كده اتعلمت. كفايه عليها الموهبه. يعني هما اللي اتعلموا كانوا خدوا ايه؟ ملهاش علاقه بالتعليم، هي فنانه بجد، بتغني وبتمثل وبترقص ودمها خفيف. ايه رايك يا مبسوطه؟ طب ما انا بعرف ارقص انا كمان. وانتي اتعلمتي الرقص فين ان شاء الله؟ موهبه زي سعاد. طب بدم عندك الموهبة المدهشة دي حرمانة منها ليه؟ قومي كده هزيلك هزتين وخلينا نحكم. يلا قومي. مستنيه قومي يا ستي فرجينا. يلا قومي. احنا بنات في بعض، قومي يلا. تكسفي مننا، قومي. يلا يا شيخ احنا خواص. طب فين المزيكا بقى؟ وادي يا ستي المزيكا. يلا يلا قومي. استني. يلا. ايه ده؟ بتعملي ايه يا فاتن؟ بتلعب فيهم الاول. خير يا رب، ايه حصل ايه؟ حصل ان ابنك ما جاش لغايه دلوقتي وانا مش قادر اكمل. كنت هقع من طولي وانا واقف في الشارع. هو فين؟ ما اعرفش، الله اعلم. ادي اللي خدناه من العلام. طول بالك بس، الغايب حجته معاه. بس يا ابن حاسب. كتر الف خيرك يا ابني. ربنا يخليك يا عم ربيع، انا هشتري بيه حته بسبوسه. لا خليهولك، ما هي بضاعه بايره. اتفضل يا ابني، بالهنا والشفا. شكرا يا عم ربيع. انت شفت اخوك النهارده؟ الصبح يابا. ودينا بعد نص الليل، يعني بدأ الصياعه من بدري. استهدى بالله بس يا ربيع، ملهاش لازمه ابدا القسوه دي على الواد الحيله. وادعي ربنا يجيب العواقب سليمه، لا يكون الواد جراله حاجه. احنا ناقصين. استرها يا رب، هات العواقب سليمه يا رب. بس عاطف عمره ما عملها يابا، ده كان دايما بيقول لنا على خط سيره ويسيب خبر. انا مفيش في ايدي حاجه اعملها. لو اعرف هو بيروح فين كنت خرجت دورت عليه. ليه كده يا عاطف يا ابني؟ ليه تعمل كده في اهلك؟ هو ده اللي حصل بالظبط يا كابتن، اقسم بالله ده اللي حصل. حضرتك عارف ان انا عمري ما بكذب. انت زيك زي طارق بالظبط، انتوا الاتنين من نفس العجينه، عجينه من طين المجاري. انا مش هقدر اتدخل في الموضوع ده. اي حد يتدخل بين 2 اوساخ هيبقى زيهم بالظبط.
اوعى اشوف وشك تاني، واوعى تعتب باب النادي. ده نادي محترم، مش لازم انت تدخله. يعني مثلا لازم واحد زي طارق يبقى جزء من فريق النادي؟ ما تستعجلش، كل بني ادم وليه يوم. بس بقول لك ايه، اوعى تفكر تهاوب ناحيه بيت اللواء رشدي ده، اذا اصلا عرفت تخرج من المصيبه دي. يلا نرجع زي ما كنا. ثانيه واحده، خدمه لوجه الله. خدمه لوجه الله ما بتكونش غير مره واحده في الليله. طلباتك. الو. ايوه انا نجوى. وعاوز ايه يا امين الشرطه؟ عاطف ربيع ماله؟ طب كتر خيرك يا حضره الامين، قول له مدام نجوى بتقولك استحمل لحد الصبح وكل حاجه هتبقى عال العال. مع السلامه. الو، صحتك من النوم؟ انا نجوى. اسمع، انت مش كنت بعتلي موضوع لعيب الكوره ده اللي اسمه طارق شعبان؟ ايوه، عاوزه شويه معلومات عنه. اول حاجه اديني عنوان بيت اهله. اقول لك على حاجه، انت الطف وارق بني ادم ورد علينا في المكان ده من اسبوع. صحيح الليله الاولانيه بتبقى صعبه شويتين، لكن مع الوقت بتاخد على المكان، تحبه، ترتبط بيه، والامور بتبقى في العادي. اي مرياسه، واي نعم، انضف وارق بني ادم، بس مقشفر، لا معاه سجاير ولا معاه فلوس ولا حتى اهله في تجارب اكله حلوه. كله هيبقى موجود وبزياده. انا بس علي ما اعرفوش. لا مؤاخذه، يعني الفاموليا بتوعك ما يعرفوش ليه؟ عشان انا مش عايزهم يعرفوا. ده لو والدتي عرفت. والدتك؟ انت بتقول والدتك؟ والدتك حلوه زيك كده؟ تمساح اللي في دماغك. هونسه بالليل يا مرياسه. عيب يا تمساح، الواد ده لا، الواد ده في حمايتي. قوم بقى اتنقل على عينك وارجع مطرحك.